فطور الصباح، قهوة انا وهزوتي. كانت هي الساعة نظن 6، 6:30، 6:30. اليوم غادي نديرلهم بطاطا مقلية واللحم محمر. دروك انا رايحين نوريلكم تاع هذا. هذا. تلفزيون. ها un petit salon. Cuisine américaine. La chambre parentale. La chambre parentale. Climatiseur. Deuxième télévision. Un balcon. كراكي بالحب. سمحوا خفت parce que الراجل يسحق المفتاح. يسحق المفتاح هذا على بالكم. راهو en plein nettoyage. قاي هادي نميزرها غاية ومن بعد ندير capture منها وصافي. لا your sister. صدقتيني قلت لك تعرف دير الديكور تاعها. ياه ندير صالون. Contraire. لا نسيبنا. واه ذاك نبدل هنا صاي باقي. هادي F2. Même la cuisine هنايا كاينه، parce que وحده واش عندها. كل chambre عندها مميزات تاعها. مميزات تاعها. ايا oui bien sûr. و les placards encastrés. Et voilà. هادي جاية في تلمسان. Location هنا. Location هنا. Bien sûr كاين فيها بزاف مناظر شابه، اللي يبغى يريح يجي هنايا. Salut، غادي نوريكم هنايا appartement F2 اللي الوالدة تاعي هي اللي كراتها. Top top c'est top. نوريكم la salle de bain بروضاويه ما شاء الله، الماء chaud et froid H24. هنا la salle à manger. Salle à manger. شوفوا le style marin. نشعل الضوء، نشعل لكم الضوء باش تبان. زيدي زيدي. La cuisine. مخدوم décor. La cuisine c'est américain, le bar américain. La vaisselle. الاواني كاين كلشي. كلشي كاين. Gaz de ville، gaz de ville. هنا غير cuisine شوية قديم ولكن toujours demandé يبدلها. ها هو دسني، شوفي صوري لهم السني. صور صور. سني. اواني كاين كلشي، كاين تاع les épices، بغيتو les épices. زعما ما تجيبوا والو معاكم. ايوا. بواتين كلش هو يمدها لك، اللي يخصك غير demander. كلشي كاين، كلشي. جيب كارتك وريح. ايوا. كاين deux télévisions dans chaque appartement، deux télévisions، حتى ال F1 فيها deux télévisions، climatiseur، équipé de tout، même le lit pour les enfants كاين. كاين الاواني. لا طلعي. وليتو التلفزيون اللي كاين. Oui, bien sûr. هذه une chambre. هذه la chambre parentale. كاين كاين صالة وين فيها وقيلا 5. وهذا الحوش. ميرسي. هذا الحوش. تقعدوا فيها. كاين تاع باربيكيو. بابي تغسلوا يديكم باللي دار تاع الحوت. تغسلوا يديكم. اي وكاين هنا يشوى تشوى. وإذا وتفوتوا vacances مليح. ان شاء الله مليح. هادو youtubeurs.